بنت في اول جلسه معايا بتقول لي في اخر سنه ليها في الكليه اتقدم لها المعيد بتاعها، ما كانش شاددها قوي بس عمل كل حاجه ممكنه عشان يكسبها، واتخطبوا سنه. بتقول لي عاملني فيها احسن معامله ممكن اي راجل يعملها البنت. بتقول لي اتعلقت بيه جدا وبداوا تجهيزات الفرح، اختاروا كل حاجه سوا، كل حاجه لغايه هنا تمام. قبل الفرح بايام بعت لها يعتذر لها ويقول لها انه مش هيقدر يكمل. حاولت توصل له كتير بس ما عرفتش، لدرجه ان هي جربت تتصل بيه من ارقام كل اصحابها. بتقول وقتها انا ما كنتش عايزاه يرجع لي ولا عايزه اي حاجه منه، انا بس كنت عايزه اعرف ليه عمل كده. بتقول انها فضلت سنين كتير مش عارفه تتعافى من الالم ده. الفراق سنه من سنن الحياه، هيفرقنا سفر، جواز، غربه، خلافات. في منها اللي بعد وقت بنعرف نتعامل معاه والايام بتداويه، وفي اللي بيفضل مكمل معانا سنين كتير. فلو سمحتوا لما تقرروا تفرقوا فرقوا، بس قولوا الاسباب، ما تسيبوش الناس ب100 فكره وسؤال. اقعدوا قدام اللي هتفرقوهم وقولوا لهم الاسباب، ما تسيبوهمش يهلكوا نفسهم سنين في اسئله زي هو انا وحش للدرجه دي او انا ما استحقش. ارحموا غيركم، لان ما حدش يستاهل يتساب لحيرته.